السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايب قلبي؟ عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا بخير وفي احسن احوال. معاكم يوميات سمر منير. ما تنسونيش يا حبايب قلبي تشتركوا معايا في القناة وتفعلوا الجرس عشان يوصلكوا كل جديد. دلوقتي بقى يا حبايب قلبي انا معايا طماطم زي ما انتوا شايفين كده. انا جايباها، طبعا جايبه شقة طماطم من السوق، طبعا عشان ان انا اسبكها. طبعا انا سبتها يوم واتنين، لقيتها محمرتش قوي زي ما انتوا شايفين كده، فاخضر كتير. فطبعا انا هنقل الطماطم الحمراء اللي فيها وهسبكها وكده. طبعا بقى عشان ان شاء الله داخل علينا رمضان، ربنا يجعله رمضان سعيد علينا وعلى المسلمين، اللهم امين. يبقى الطماطم تبقى مسبكة معايا، بحيث ان انت عندك عزومة، بحيث ان انت رايحة مشوار وهتتأخري او كده، هتطلعي على طول طماطم من الفريزر وتطبخي بقى على طول زي ما انتوا شايفين كده. طبعا انا غلطت، هي غلطة. طبعا انا المفروض ان انا هسبك الطماطم واديها غلوة. ساعات ما بقطع الطماطم بالشكل دوت كده، وافرمها في الخلاط واصفيها واحطها على النار تستوي. لا، انا غلطت بقى ان انا قطعتها كده زي ما انتوا شايفين كده، لان انا كنت بديها الاول غلوة غلوة على البوتاجاز وكده. المفروض كنت انا قطعتها بس نصين، ما كنتش قطعتها 4/4 كده. فطبعا انا هاخدها وهسبكها كده. طبعا هاخدها زي ما انتم شايفين كده. طبعا انا غسلتها وقطعتها 4/4 ايه واديها غلوة على البوتاجاز، في حلة كبيرة، في حلة ألمونيا كبيرة. طبعا انا مش هحط عليها مية، هي كده كده بالمية بتاعتها منها فيها، بتسرد المية اللي فيها. المفروض كنت انا قطعتها بس نصين، ما كنتش قطعتها 4/4 بالشكل دوت. وعايزة تعينها في الفريزر متقطعة كده من غير ما تسبكيها عادي، مش مشكلة. بس انا بحب ان انا اقطعها في الفريزر. طبعا زي ما انتوا شايفين كده اديت لها غلوة غلوة على البوتاجاز زي ما انتوا شايفين كده. وطبعا هغليها وتستوى كده زي ما هي، وهرجع افرمها في الخلاط. وبعد ما افرمها في الخلاط طبعا هديها تاني غلوة على البوتاجاز تسبك بقى تسبيك حلو، عشان السمك بتاعها يكون مسبكة قوي، ما يكونش فيها مية. طبعا مش هحطها بالمية بتاعتها دي كلها كده في الخلاط، لا ده انا همشي الخلاط بس. وزي ما انتوا شايفين كده اديها نديتها الغلوة وصفتها وبقت بالشكل ده وكده استوت التسبيكة معايا. طبعا بقى انا هحطها في علب واحطها في الفريزر او في التلاجة، على حسب كل ما اجي اطبخ بقى هطلع من علبة من التلاجة واحط على طول وهطبخ في ساعتها، بحيث انا متأخرة، بحيث انا رايحة مشوار، بحيث انا عندي عزومة في ساعتها كده بحب التسبيكة تكون معايا. واللي ما اشتركش معايا يا حبايب قلبي يشترك معايا في القناة ويفعل الجرس عشان يوصله كل جديد، وحطوا لي لايكات كتير كتير قد الدنيا. وبحبكم في الله. ما شاء الله، زي ما انتوا شايفين بالشكل ده كده. انا عايزة كل اللي يتفرج على الفيديوهات بتاعتي يشترك معايا في القناة ويفعل الجرس. ما شاء الله، ربنا يجعله رمضان سعيد علينا وعلى المسلمين، اللهم امين. وفرحنا وفرح المسلمين جميعا، اللهم امين. والله يا حبايب قلبي الدنيا عدت صعبة قوي. كل ما كده الغلا بالزيادة. يعني مثلا تشتري حاجة ب20، بعد نص ساعة يقولك ده بقت ب30، ده بقت ب40. يعني انا فاكرة الاسبوع اللي فات كنت شارية حاجة ب700 جنيه، رحت اشتراها من بعدها ب3 ايام لقيته بيقولي ب780. يعني في ساعتها 80 جنيه رفعوا. والله بجد حرام.